سهل تسوين الطرشي بالبيت، ورا هذا الفيديو ما راح تشترين الطرشي من برا. خليت اول شي خل ومي، حميته وخليت فوقه ملعقة ملح، وراها خليت ملعقة كركم، بعدين خليت القرنابيط، بس يفور شوية أشيله من النار. بعدين حضرت العلبة اللي راح أخلي بيها الطرشي، خليت بيها أول شي ثوم، بعدين بردت القرنابيط اللي طلعته، لازم يكون بارد يلا تخليه، وبردت الخل نفسه اللي سويت بيه اللي فورت بيه، وبعدين خليت المي. بعدين حسيت شوي محتاج خل فخليت خل أبيض، ثرمت معدنوس وخليته، وممكن تسوين أي خضرة أنت تحبيها، وبالعافية.